السلام عليكم. اليوم غنقدم واحد الوصفه ديال الوجه، هي التقشير وكتصفي الوجه وصابون في نفس الوقت. هي صابون تغسلوا به، ماشي على الوجه، هي لكلشي. تابعوا معايا ان شاء الله. عندنا هنا 4 ديال المكونات. عندنا 6 ديال الشريحات مرطباهم، 6 شريحات هادو مرطبين كرموس. عندنا غندير نص تاع الصابونه محكوكه، نص صابونه. عندي كاس ديال الحليب. عندي بنانه كبيره بزاف نقص منها، درت حيت منها الربع. دابا غادي نحكو نص ديال الصابون. دابا ها الصابون حكيتو، ها البنان. دابا انا غادي نبدا ان شاء الله كاس تاع الحليب، غادي نزيد عليه الصابون. غادي نزيد الشريحه الدور ديالها كدير داك الكوماج ديال دوك المانشات كتحيدهم. غنزيد البنان، غنميكسو كلشي. دابا ها هو هذا ممكن يبقى في الثلاجه حتى 15 يوم، دار في شي بلاصه يبقى في الثلاجه. هانت دابا كدير هادوك الحبيبات ديال الشريحه كيكرطوا لك هكا. كديروا كتبقى تخدموا في وجهك ولا في اللحم ديالك كله، في يديك، في كلشي. وتابعوني ان شاء الله، راه باقي عندي بزاف ما نعطيكم. داكشي القديم، داكشي ديال دابا اللي احتاجيتو. يعني هانتم شتي هادي شوفوا كيفاش كتولي ناعمه، هو كيولي. هانتوما غادي تجربوه ان شاء الله. ومسائل بساط كاينين عندكم في الدار، ما غاديش تحتاجوا تخرجوا تشريوهم ولا شي حاجه. مسائل اصعب حاجه، هادو هما الحاجات. لكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك، سبسكرايب وجرس باش ديما يوصلكم الجديد، وشكرا.